في شأن مختلف واحتفاء باليوم العالمي للإذاعة، أشرف اليوم وزير الاتصال عبد القادر مساهل بإذاعة تيبازا الجهوية على يوم دراسي حول التساوي بين الجنسين وتمكين المرأة في الإذاعة. اللقاء تم بحضور المدير العام للتلفزيون الجزائري توفيق خلادي، والمدير العام للإذاعة الوطنية شعبان لوناكل، والمدير العام للبث الإذاعي والتلفزي عبد الملك حيو، وإطارات نسوية من مختلف المؤسسات الإعلامية. وزير الاتصال أكد بأن للمرأة حضور قوي في الإذاعة الجزائرية، مبرزا أهمية التكوين، كما أعلن الوزير مساهل عن برنامج طموح لتحديث وسائل البث والتغطية لدلال بوطبة. أنا أعتقد أن كآراء قد يصنع صوتهن التميز إلى حد ما، لكن أن تفرض المرأة نفسها عبر الأثير في ظل التنافسية الأمر يتطلب الكثير. التساوي بين الجنسين، تمكين المرأة في الإذاعة، محور اليوم الدراسي يطرح قدرة اللمسة النسوية في معالجة الكثير من القضايا مقابل تحديات الميدان. برامج اللي تقدمها النساء هي في غالب الأحيان برامج اللي يجيها يتبعها المستمع، إلي كونفيون، يعني سي اون كونفيدونت، والمستمع يعني يتفرغ لهذه البرامج بكل سهولة. فهذا العام شعار اليونسكو هو شعار جميل وجميل جدا، لأنه يمكن المرأة في الإذاعة ويطرح مشكلة المساواة بين الأجناس في تكافؤ الفرص. Aujourd'hui, les diplômes sont équivalents. Ce sont les mêmes diplômes que les hommes obtiennent, que les femmes obtiennent dans les écoles de formation. Ce qu'il faut simplement, c'est qu'elles développent leur leadership et qu'elles aillent de l'avant pour montrer qu'elles ont exactement les mêmes compétences et les mêmes capacités professionnelles que les hommes, qu'elles sont capables de tenir les mêmes responsabilités. المرأة الجزائرية حاضرة بقوة في الإذاعة، يؤكد وزير الاتصال ويراهن على التكوين النوعي. C'est donc avec fierté que disons que les femmes à la radio sont devenues incontournables. Elles sont présentes à tous les niveaux. Elles ont investi certains créneaux qui, il y a quelques années, étaient exclusivement réservés au personnel masculin. Elles bénéficient des mêmes avantages, promotion, salaire et formation. Mesdames et messieurs, l'État continuera, comme j'ai eu à le souligner à maintes reprises, de mettre en œuvre sa politique de soutien et de développement du service public, une politique soutenue par un programme de formation et de mise à niveau pluriannuel et multidisciplinaire, dont les sources de financement sont déjà identifiées. Elle concerne les personnels des médias publics et privés, sans distinction de statut. مركز التدريب الإذاعي والتلفزي يفتح ورشات للتلقي بالتنسيق مع هيئات إعلامية رائدة. التقنية التي نحاول تقديمها اليوم هي حول العلاقة بين الويب والراديو. لدينا خبرة في هذا المجال بهيئة BBC، خاصة ما تعلق بخصوصيات البث عبر الأمواج الأثير والإنترنت. على الإذاعة والتلفزيون اليوم تقديم خدمة عمومية ترقى إلى اهتمامات المواطن في ظل الانفتاح الإعلامي. بعد زيارته لمركز البث الإذاعي بتيبازا، برنامج طموح لتحديث وسائل البث أعلن عنه وزير الاتصال من استديوهات إذاعة تيبازا. الآن فيه برنامج طموح بالنسبة للدولة لتحديث هذا الوسيلة اللي هي جد هامة، حتى تبقى يعني تعطي المواطن أكثر، حتى تصل مثلا الإذاعة مركز تيبازا مبرمج تحديثه بوسائل جد عصرية. ستنطلق الأعمال أظن في ماي المقبل، وسيكون المركز الجديد جاهز في سبتمبر 2014. آنذاك يصل الصوت ولا تغطي هذه المحطة كل شمال إفريقيا، يعني كل شمال البلاد حتى في الدول الجوار، وهذا داخل في إطار كما قلت يعني تحديث وسائل البث في بلادنا. أما فيما يتعلق بالتشويش الذي تتعرض له ترددات بعض قنوات الإذاعة، قال وزير الاتصال بأن هناك اتصال مع الهيئات المعنية بإسبانيا لإيجاد حل وضمان إيصال صوت المجتمع بنقاء عبر الأثير.